Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ونلقاكم بودكاست ديالي في احسن الاحوال. Bon، اليوم ان شاء الله بودكاست ديالنا غيكون عبارة على نصائح وشي حوايج اللي خاص كل بنت تكون عارفاهم من l'âge ديال 12 عام حتى ل 20 عام. و des fois كيكونوا بنات 25 عام وباقي ما عارفين شي حوايج. Bon، مهما كان l'âge ديالك، كملي الفيديو، ضروري ما غتستافدي وغتاخدي شي حاجة جديده. Bon، بلا ما نطول عليكم، ندوزو la vidéo ديالنا. Bon، بزاف البنات في هاد الفترة كيكونوا كيعانيو من التنمر او لا هما بذاتهم ما عجبهمش الشكل ديالهم، ما مقنعهمش الشكل ديالهم، وكيشوفوا راسهم على اساس انهم خايبات والبنات الاخرين زوينات. بغيت نقول لك عافاك حيدي هاد الفكرة من راسك. غندويو بعدا على كيفاش كتشوفي نتي راسك، عاد après غندويو على التنمر. انتي راكي زوينة كيف ما نتيا، وحتى شي حاجة ما كتنقص من الجمال ديالك، حتى شي راي ما كينقص من الجمال ديالك. نتيا زوينة كيف ما نتيا، نتيا الملامح ديالك uniques. ما تحاوليش انك تكوني كتشبهي لدوك les influenceuses، ما تحاوليش تكوني كتشبهي دوك البنات اللي كتشوفي في تيك توك وانستغرام، انه اغلب داكشي راه filters واغلب داكشي كذوب. Yes، كاين شي بنات لي زوينات داكشي، يعني عندهم هكذاك طبيعي، ولكن ملي كنقول زوينات كنقول هو انهم كيطابقوا معايير الجمال، دوك ال beauty standards اللي la société ديالنا اخترعوهم. Par exemple، تقدري تكوني نتيا خايبه، considérée يعني 2/10 خايبة في بلادك، تمشي لبلاد اخرى كتولي 10/10، اولا في بلادك كتكوني 10/10 وتمشي لبلاد اخرى كتولي 5/10 ولا 2 ولا قاع zéro، لانه كل بلاد عندها معايير جمال، وهاد المعايير شكون اللي خلقهم؟ خلقاتهم la société. كاين اللي عندهم بانه فقط البنت انه يكون عندها شعرها زعر وعينيها زرقين، هذاك هو الجمال. كاين اللي عندهم فقط ان البنت تكون عندها بشره بيضاء، هذاك هو الجمال. فقط ان البنت تكون سمراء وشعرها كحل وطويل وصحي، هذاك هو الجمال. يعني كل بلاد ومعايير الجمال ديالها. بركة ما تبقاي تحدي الجمال ديالك، ال beauty ديالك، بهادوك ال beauty standards، بهادوك معايير الجمال اللي اصلا كرياهم ال human، كرياهم الانسان، هو اللي كريا دوك المعايير. انتي راكي زوينة كيف ما خلقك الله، والله ما خلقناش متشابهين، خلق كل واحد، كل وحده زينها بوحدو، كل وحده زينها مميز، لانه كل جينا نتشابهوا ففين غيبقى التميز؟ لا، وانتي راكي زوينه. ديما عقلي على هادي: الله جميل ويحب الجمال. فكيفاش انا الله زوين وكيبغي الجمال وغادي يخلقك نتيا خايبه؟ كيفاش دار ليها؟ لا، ما يمكنش. انت راكي une création ديال الله سبحانه وتعالى، donc نتيا الزين ديالك راه لا يقاوم، انت راكي زوينه. في هاد الوقيته راه فقط كيكون عندك الشك في الجمال ديالك، يعني هي ماشي حاجة اللي حاجة واحد الحاجة اللي شوية normale، لان الاغلبية عندهم هذا المشكل، ولكن حاولي نتيا ما طيحيش في هذا المشكل، لانه هذا الشيء كيهدد ليك الثقة بالنفس في راسك وكتولي insecure، وال insecurity ما مزياناش ليك في مره، غتقدر تخرج ليك على ال carrière ديالك complètement. ملي تكبري vraiment كتاثر بزاف، كتاثر. البنت ملي كتكون insecure، داك الساعة كتبقى الحظ ديالها مضروب، يعني ما عندهاش الزهر كيف كنقولوا. علاش؟ لانه هي بداتها كتبقى تقول لراسها واحد les affirmations: ايوا انا ما زويناش، شكون اللي غيديها فيا؟ ايوا واش دابا شوف، واش انا هادي لا لا. وهادوك les affirmations هما اللي كيتافيرماو في الحقيقه. Et après كتبقاي ايوا انا je pense que ما عنديش الزهر، وكتزيدي تافيرمي انك ما عندكش الزهر، وكتبقاي هكداك لور لور. Non، ديما نقول راسي كلمة زوينة، وديما نحاول نشوف الجمال ديالي، نشوف التميز ديالي. انا ماشي كل واحد. عنده جمال مميز، d'accord. وهذه واحد الحاجة اللي انا ديما كنقولها، انه ما كاينش شي بنت خايبه، كاين فقط بنت ما مهلياش في راسها، بنت ديما مشعبشه، ديما حالتها مسخه، ما كدوش، في ريحه العرق، ما كتغسلش سنانها، سنانها صفرين، ومهم حالتها ما ديهاش في راسها. كاين عندي فقط بنت ما داياش في راسها، ما كاينش بنت خايبه. لانه شوفوا، انا نعطيكم مثال، par exemple واحد الطوموبيل زوينة واعره، نقولوا المهم، ولكن مغبره بزاف، مسخه، شي ما عرفت شحال سنين وهي مليوحه، حتى شي واحد ما داها فيها، ما عمرها تغسلات، ما عمرها. ونتي نتيا وديتيها lavage، داك الساعة غتبان، غادي عاد تبان الجمالية ديالها. وهذا هي ما كانتش خايبه، هي كانوا زوينه، ولكن داك الغبرة وداك الوسخ كان نقص ليها من الجمالية ديالها، d'accord. فحال البنيته، فحال ملي ما كتكونش دايرة في راسها، بحال كتكون زوينة ولكن داك الزين ديالها مضبب، فهمتوني؟ donc البنت ملي كتهلا في راسها هي زوينة وكتزيد تزيان، عندك الساعات جمالها كيبرز، وكلشي البنات زوينات وجمالك راه مميز. شنو الفائدة من الجمال الا كان كلشي كيشبه لبعضياتو؟ شنو الفائدة الا كان كلشي البنات كيشبهوا لبعضياتهم؟ وحاليا دابا راه الاغلبية راه بداو كيتشبهوا لبعضياتهم، كلشي ولا كيدير les fillers، les botox، les rhinoplastie، داك العملية ديال الانف وهذا. يعني الاغلبية ولاو كيديروا نفس عملية التجميل، والاغلبية كلشي ولا كيبان فحال فحال، ما بقاش داك التميز وداك الجمال اللي خلقنا به الله. ودابا غندوزو للتنمر، دوينا بزاف على هذا الموضوع. bon، التنمر بزاف البنات كيعانيو منه، وكيجيو كيقولوا لك: وا انا كنتعرض للتنمر في المدرسه، انا هذا، انا هذا. شوفي، اول حاجة غندوي على التنمر، الا كانوا صحاباتك، عندك صحابات في groupe ديال صحابات وكيرميو لك كلمة كلمة بالضحك، donc داك ال groupe هادوك راه ماشي صحاباتك في الحقيقه، هادوك راه tes ennemis وانتي ما عارفاش ومتنكرين في صحاباتك، donc غتكيتي عليا داك ال groupe. هذه اول حاجه، صافي. ومن بعد ملي تكيتي عليا داك ال groupe، غتهني بعدا من داك الصحابات اللي كينقصوا منك، لانه pour moi انا ملي تكوني جابده راسك ما غاديش تخلي الفرصة للانسان انه يتنمر عليك. ولكن الا انتي جالسة وكتسمعي ناس كتوشوش وكتدوي عليك، كندوي على المدرسه، كتدوي عليك وكتبقى تقول شو كي دايره، شو هادي، شو هادي، شو هادي خايبة وهذا، انا داك الهضرة شنو غنقول لك؟ غتسمعي، غدير راسك ما سمعتيش. pourquoi؟ انا جايك علاش، لانه داك الهضرة ما كديتيرمينيكش انتي، انتي عارفه راسك زوينه. كيف قلت لك، بعد ما دزنا من المرحلة الاولى واللي هي انتي عارفه راسك انك زوينة وشايفه راسك انه جمالك مميز، يعني ماشي بحال كلشي، وانتيا فقط ان الله خلقك، انتيا création ديال الله سبحانه وتعالى، donc نتيا زوينه، بالهلا يطريه ليكم، بالهلا يطريه ليهم. وزيدي الا كنتي نتيا كديها في راسك وكتهلاي في راسك، فانتي راه آية في الجمال، وداكشي لا يعنيك نتيا، d'accord. الا كانوا هما كيشوفوك خايبة لانهم هما يعني عينهم خايبين وكيشوفوا غير الخيوبيه. الانسان الخايب كاع ما كيشوفش الجمال في الناس، ديما كيشوف داك les défauts ديال الناس، ديما كيشوف الحاجة الخايبه، وهو راه الداخل ديالو اللي خايب، راه ماشي انت اللي خايبه، هذاك راه كيف هو كيشوف راسو، على عكس واحد الانسان اللي ديما كيشوف زوين من الداخل، الداخل ديالو زوين، كيشوف الزين في الانسان، كيشوف الجمال في الانسان، لانه كل انسان فراه فيه جانب زوين كيف ما فيه واحد الجانب خايب، ولكن ديما الجانب الزوين كيكون طاغي على الجانب الخايب، d'accord. والانسان اللي كيكون خايب ديما كيشوف داك الحوايج الخايبة في الانسان، والانسان اللي كيكون زوين ديما كيشوف الجمالية اللي كاينه في الانسان، الجمالية ديال الشيء، d'accord. بحال مثلا اليوم الشتا، ولكن شوفي الجمالية ديال الشتا، شوفي كيفاش شوفي داك الريحة ديال الارض من بعد ما كطيح الشتا، شوفي كيفاش الله سبحانه وتعالى الغيوم كتنزل منها قطرات ديال الماء، شوفي الجمالية ديال البرق في السما. ولا اليوم الشمس، شوفي الشمس كيفاش ساطعه في هذا. يعني الانسان اللي كيكون الداخل ديالو خايب ديما الجانب الخايب من الناس. donc شوفي واحد الحاجة نقولها لك، انت مرآة للاخر والاخر مرآة لنفسك، ديما عقلي عليها. ملي نتيا كتقولي لشي واحد كتوصفيه بشي حوايج، فراه انتي كتشوفي راسك هكذاك، وهذاك الا درتي ال shadow work راه غتعرفي داكشي، هداك الشيء نتيا كتشوفيه ولكن ما معترفاش به، donc كت appliquer على الاخر، والاخر الا كان كيقول عليك شي حوايج فراه هو كيشوف راسو هكذاك. واش فهمتوا؟ وهو كيشوف راسو هكذاك وما معترفش بدوك الحوايج، donc كيشوفهم في الانسان الاخر. الا كنتي كتشوفي نتيا في داك الانسان حوايج زوينة، donc نتي راه الداخل ديالك زوين وانتيا زوينة، فهمتيني؟ كتشوفي راسك داك الجمال. والا كنتي فقط ديما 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 كتقولي للانسان غير حوايج خايبين، فهادشي كيعكس داك الخيوبيه اللي نتي فيك لداخل. واش فهمتوا؟ والعكس صحيح عاوتاني، الاخر الا كان كيقول حوايج زوينين فكيعكس داك الجمال اللي عنده لداخل، داك الطيبوبه اللي عنده لداخل. والعكس كذلك، زعما الا كان داك الانسان كيقول فقط حوايج خايبة للناس، فداكشي كيعكس داكشي اللي عنده لداخل. انت مرآة للاخر والاخر مرآة لنفسك. point. من اليوم ما نبغي حتى شي حاجة تبقى تاثر عليك، ما نبغي حتى شي هضره تبقى تاثر عليك، لانه الناس ملي كتكثر عليك الهضرة عرفي عندك شي حاجة اللي هما ما عندهمش، كيشوفوا قادرة توصلي لشي حاجة اللي هما ما يقدروش يوصلوا ليها، فهمتي؟ داكشي علاش كيبقاو كيهضروا باش يحاولوا يشتوك على داك الحاجة اللي انت مركزه عليها. par exemple الا كنتي كتقراي مزيان وهذا، كيحاولوا انهم يشتوك على قرايتك وتبقاي juste نتيا معقدة من الشكل ديالك. واش فهمتوني؟ و باش نقول لكم واحد الحاجة، واحد النصيحة، هو انه الزين وداك الشكل راه ما غينفعكم في والو. بحال نتوما قراو، شوفوا النصيحة اللي نعطيكم، نتوما في هاد المرحلة ديال القراية قراو، عطي ما عندك، قراي. علاش كنقول لكم قراو؟ شوفوا، سيروا شوفوا انجح نساء العالم، دوك المليارديرات العالم، دوك انجح نساء سيدات الاعمال ديال العالم، واش كتلقاوهم داخلين عليكم بالله ايات في الجمال؟ هي كاين واحد شويش، ولكن الاغلبية كتلقاو جمالهم عادي وبسيط وشادين مناصب عليا وشادين اعلى المراتب وهذا. وبحال مثلا الا مشيتو نعطيكم مثال، سيروا غير روسيا، كتلقاو تما البلار الملقي ما شاء الله، البنت كتقولي هادي لا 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 لا، هادي خاصها تكون شي مانكا. في تالي كتلقاوها كتبيع les fruits في الشوارع اولا الورد، اولا كتخدم باريستا في شي قهوة، اولا كتخدم دير comme une femme de ménage، وهي زوينة بزاف. donc داك الزين ديالها باش نفعها؟ والو. فانا اللي كنقول لكم هو انه الزين كيمشي مع الوقت، ملي كتكبروا beauty starts to fade، ياك كتمشي مع الوقت، ولكن الزلط والتكلاخ كيبقى ديما. d'accord؟ مبقاتش في وجهك واش انتي زوينة ولا الجسم ديالك كيفاش مفورمي، les formes وداك التخربيق، مبقاتش في داكشي حبيبه، بقات في عقلك كيفاش مفورمي، بقات في داك العقل باش عامر، واش عندك des langues ولا تما كتعرفي دويها بالدارجة، واش كتقراي شي كتب، داك العقل باش عامر، باش كتعرفي شي حاجة باش تدخلي بها الفلوس، تقدر تدخليك فلوس من المستقبل، par exemple freelancing، par exemple في digital marketing. وخاصة كنصح انكم تعمقوا في ال AI sciences. داكشي علاش كنقول لكم خاصكم على الاقل تكونوا كتعرفوا l'anglais، لانه هكذا كاين بزاف ديال les cours من عند الناس اللي vraiment ils sont les meilleurs، ناس ناجحين دايرين les cours فابور في يوتيوب، mais كيكونوا غالبا ب l'anglais. ف ملي كتكوني كتعرفي l'anglais كيتحلوا في وجهك بزاف ديال الفرص. كاين بالعربية ولكن. ما كتبقاش يعني بنفس ديك la qualité. واحد الانسان كيكون vraiment ناجح وبعد شحال سنين هو كيدير هذاك الشيء. واش ال AI، الذكاء الاصطناعي، اخترعوه العرب؟ Non. Donc كيكون من الناس اللي كيكونوا vraiment qualifiés، من عند رجال اعمال ناجحين، من عند بزاف ديال الحوايج. انا ما كنقصش من العرب بهذه الطريقه، ولكن ملي كنقول لكم l'anglais، لان الانجليزية كيتحدث بها بزاف ديال الناس، donc غتولي عندك ماشي كما العربيه، غيولي عندك ولا الفرنسي. ملي كتكون كدوي بالفرنسي غيولي عندك الفرصة باش انه تاخدي معلومات من عند ناس من الجابون كيدويو، كيعطيو les cours ب l'anglais، من عند ناس من China، من الشينوا، كيعطيو les cours ب l'anglais، من عند ناس من المانيا، من عند ناس من اسبانيا، من عند ناس من فرنسا، من عند حتى عرب كيقدروا يكونوا يعطيو des cours ب l'anglais. واش فهمتوني؟ يعني كيكون عندك انه تجمعي معلومات من العالم كامل. ماشي les cours في هاد ال AI sciences، راه كاين عطا الله بزاف ديال المعلومات. المهم هو انك انت تفورماي في شي حاجه، تكوني عارفه شي حاجه. كيف كنقول لكم البنات، ديما ركزوا على les podcasts. كتجمعي بيسك ديما les écouteurs ونسمع شي بودكاست كيف ما كان، على الاقل ناخذ شي حاجة غادي تنفعني من بعد. عطانا les podcasts بزاف، كاين français، عربيه، باي لغة بغيتو، واللي غينفعوكم بزاف في اي موضوع. الا جاب الله كنتي جالسة في شي طبله مع شي ناس وجبدوا شي موضوع، ما تبقايش نتيا حل عينيك وكتشوفي، حل فمك وكتشوفي فيهم. لا، حتى نتيا تكون عندك، تكوني عارفه، وحتى نتيا تقدري تونجاجي معاهم وتدوي معاهم وتدوي في داك الموضوع وتبيني على انك انسانه واعيه، ماشي انسانه جاهله وغير غادية كتفهمي غير في المكياج وفي اللبس وفي وصفات ديال الشعر وفي وصفات الغلظ وداك التخربيق. لا، vraiment عقلك عامر بشي حاجة اللي مفيدة وكتنفع دماغك، واقفة على الصح ماشي على التخربيق، لانه داكشي راه ما غادي ينفعك في حتى شي حاجه. اش بقات في الزين وانتي ما درتي به والو؟ داك الساعة شوفي، ملي تنجحي في حياتك، حتى الا بقيتي دايرها في اللبس وهاد جات عليك، لانه اول حاجة انتي ناجحة في حياتك وعندك الفلوس وجات معاك و you're self made. فهمتوني؟ انا ما كندويش مع البنات اللي كيسمعوا فيا و déjà يعني والديهم sont des millionnaires وهذا. يعني ما عرفتش انا واش كاينين بزاف كيسمعوا فيا، ولكن ما كنظنش. الاغلبية غيكونوا بنات الشعب، هادو هما اللي كيسمعوا. والديك، ملي كنقول مليونير كنقول مليونير بال devise، بالدولار، ب l'euro، ماشي مليونير بالدرهم. ماشي هو عنده 10,000 درهم is considered as millionaire، no. كنجيب devise. Bon، المهم ما ندخلش في هاد الموضوع، ما نتعمقش فيه بزاف وصافي. خدمي على عقلك وداكشي غيجي مع الوقت. Et après، حتى لا ديتيها في زين جات عليك، راك déjà ناجحة وعندك ما يعني عندك علاش ترجعي، d'accord؟ ديما كوني ذكية في اختياراتك، كوني ذكية في les choix ديالك. واخر حاجة نختمو بها هاد la vidéo واللي هي العلاقات. نسيت نقول لكم واحد الحاجة حتى داخل في العلاقات. Bon، انتي كتقولي ليا الزين وهذا، اغلبية ديالكم علاش الزين، علاش نديها في راسي، او تقول لكم اخرتها غندير شي واحد لاباس عليه، ياك؟ بس اختي، هاد السيد اللي غتديه، علاش هاد السيد اللي لاباس عليه علاش غيديك؟ حيت نتي زوينه. OK، صافي، هاد السيد داك حيت نتي زوينه. غدوز واحد السنين وهذا، تبان لي واحد السيدة ما احسن منك، زوينة عليك، فايتاك في الزين، نتيا ما عندكش، donc غيمشي عندها ونتيا تبقى تبكي علينا. فين راه الزين داك الساعه؟ فين هو الزين؟ مبقاش، ما كاينش. ولا les formes، انتيا ال forme ديالك مطرطقه زوينه، تبان لي ما احسن، غيمشي. ايوا شنو هزك الماء؟ لا حبيبات، ديما يكون عقلك عامر، كوني ذكيه، صافي، ما تبقايش تفكري في هاد التفاهات. ودابا غندوزو للعلاقات. انتي في هاد le l'âge ما تقوليش ليا العلاقات، عافاك ما تقوليش ليا راني داخله شي relation. راه ملي كنسمع بنات في هاد l'âge وكيقولوا لي العلاقات، راه تبغي نلوحك من السطح. I'm sorry، ولكن هادشي اللي كاين. انتي صغيرة هاد الوقيته. باش تبني راسك، ماشي باش تفلاي. هاد الوقيته ماشي ديال التفليه. بغيتي الزواج خرجي من القراية، سيري للدار، سيري تعلمي التخمال، وسيري تعلمي التسياق، وسيري تعلمي طيبي وستني مكتوبك يجيك. لا يا حبيبه، كيفاش تقراي وتعذبي داركم وكتخوني داركم وهذا؟ غتقراي نيشان، باغا تزوجي. ما تقوليش لي لا انا صراحة كاع ما كنفكرش في الزواج، غير باغا ندير des relations هذا بنات قدي. اش كتخربقي ليا في هاد الوقيته؟ قرايتك ومستقبلك، d'accord؟ ما تفكري في حتى شي حاجة اخرى، حطي مستقبلك بين عينيك. ملي توصلي للاهداف ديالك، ملي تحققي احلامك، داك الساعة تفكري ليا في les relations. ما تقوليش ليا لا فلان لا علان. واش فهمتوا؟ انه طبعا كنتي باغا تكوني انسانه ناجحه، ما باغاش اللي يبقى عليك وراه 20، راه خليت لك 20 درهم فوق الثلاجه، سيري تقضي بها ورجعي الصرف، اولا تمشي طلبي لي في وسط الحمام. اسمحي لي، ولكن انا هاد البنات هادو انا ماشي بنات ديالي. انا بنات ديالي باغاهم يكونوا ناجحات وقويات و independent، ماشي تمشي تطلبي راجلك على 20 درهم ويغوت عليك. Non، والديك كيتقاتلوا معاك باش تقراي، وقراي. خلي لي العلاقات، ولا تقول لي ندير rich man. اش هاد rich man؟ اش غيدير بيك؟ اش غيدير بيك هاد rich man؟ يحطك يزوق بك الدار نتيا ديكور ولا شنو؟ كونوا عقلانيين. هاد هو the rich man كاع جاب الله وداك، وهذا غدا من غدا يطلع له في راسه يجلقك لدار باك. ايوا علاش تولي داك الساعة غتولي femme de ménage؟ لا، بعدا على الاقل يكون عندك ديبلوم في يديك، حتى الا ديتي هاد rich man وما تفاهمتوش ومشيتي صيفطك لدار باك، تلقاي على من تولي، تلقاي علاش تخدمي وعلى من تولي عندك salaire ديالك، عندك خدمة في يديك. واش فهمتوا؟ كونوا واقعية الناس. قرايه دابا، هذا وقت القرايه، ماشي وقت اللعب، ماشي وقت الصاحب، وماشي وقت التخربيق. فهمتوني؟ ماشي وقت التخربيق. قراي قراي. داركم صيفطينك تقراي، دايرين فيك الثقة التامة على انك غادي تقراي. ما تخرجيش مع من ولا، ما تعطيش شبابك وحياتك، ما تضيعيش مع من ولا. وشوفي، راه داك الانسان اللي انت معاه وكيدورك في الزناق راه ما غيتزوجك. راه باش نكونوا واقعيين، هذاك ماشي الانسان اللي غادي يتزوج بك، d'accord؟ و كنت دويت قاصح شويه، ولكن هذا ما كان. Bon، حنا غنكون وصلنا للبودكاست ديال اليوم. خليت بزاف ديال الحوايج ما دويتش عليهم، ولكن نقدر ندير لكم part 2 الا كنتو مهتمين. Bon، هنا نكون وصلنا البودكاست ديال اليوم. تهلاو ليا في راسكم، نتلاقاو في بودكاست ان شاء الله. Bye bye.